وهذا الطرشي خلصناه حبايبي. حبايبي السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله زينين، صحة وعافية. اليوم راح اسوي طرشي. عندي لهانة، عندي جزر، عندي غرنابيط، عندي شوندر، باذنجان. راح اسوي طرشي سريع. هسه حبايبي راح اسوي الطرشي، راح اغسلهن واقطعهن. هسه جاي اثرم حبايبي مواد مال الطرشي. جاي ثرمه رفاع. هذا حبايبي قطعته شوندر، هذا قطعته. هاي الغرنابيط ثرمتها، باذنجان، هذا الجزر واللهانة هم قطعته. هسه راح اسلقه. هسه حبايبي خليت الغرنابيط على النار، راح اخلي فوقه ملح واسلقه شوية، مو استاو كلش، نص استاو. هسه خليت عليه ملح. هذا حبايبي هسه جاي سلكته، جاي طلعه. هسه بنفس الماي حبايبي ذبيت الباذنجان، هم اسلقه شوية نص استاو واطلعه. حبايبي هسه ذبيت الجزر، هم اسلقه نص استاو واشيله عن المي. هسه حبايبي راح اذبه الشبندر او الشوندر، هذا ذبيت قسم من عنده وهذا القسم الثاني. ذبيناه. هسه راح اخليه يفور، اسلقه نص استاو وبعدين اصفيه من المي. حبايبي هسه عندي هاي الشيشة، غسلتها ونظفتها وعقمتها. هسه راح اخلي المواد. عندي هسه هذا الجزر، راح اخلي الجزر. راح اخلي قرنابيط، هذا الباذنجان، هسه حبايبي راح اخليه ملح فوقها، ملح. راح اخلي كركم، هسه راح اخلي الخل. وعندي هذا لومي حامض راح اخليه فوقها، وراح اخلي زيت الزيتون فوقها، واخليه نايلون واقبقها. حبايبي خليتها هاي بس شوندر او شبندر، راح اخلي بيه فوقها بس المي، راح اخلي فوقها المي مالتها السلقت بيها. راح اخلي الماي السلقته بيها. واخلي ملح فوقها واغطيها. هسه راح اخلي ملح، انا خليت بالسلق ملح بس حسيته قليل، راح اخلي الحامض فوقها واقبقها، واخلي هذا كيس نايلون عندي واقبقها. وهذا الطرشينة خلص.